السلام عليكم ورحمة الله. فيديو النهاردة فيديو مهم جدا لو انت مبتدئ في مجال الأخشاب والمسطحات، أو انت عايزة تجهزي مطبخ وتايهة في البي في سي والميلامين والأكريليك والأنواع المختلفة من الأخشاب. ايه الفرق بينهم وايه مميزات كل نوع؟ العينات اللي معايا دي كلها من شركة الخليل، ولكن عموما الفيديو هيفيدك لو انت هتشتري من الخليل او هتشتري من اي شركة عشان تقدر تتعرف على انواع الاخشاب. تعالوا نسمع الفيديو ان شاء الله وباذن الله يكون فيه استفادة. الخشب هنتكلم عن شقين فيه، الخشب نفسه الداخلي والطبقة الخارجية. خلينا الاول نتكلم على الخشب الداخلي ونشوف انواعه. ده كده الخشب الطبيعي، تمام، بيطلع من الاشجار الكبيره او السيقان الكبيره، ولكن بيفضل سيقان رفيعه صغيره ما ينفعش يطلع منها الواح خشب طبيعيه زي ده. فبيبداوا ياخدوا السيقان اللي هي الصغيره دي ويشرحوها ويطلعوا منها شرائح صغيره بشكل عشوائي، يضغطوه ويطلعوا منه الخشب ده اسمه OSB. الخشب ده ليه سمكات مختلفة، تمام، يعتبر من أقوى الأخشاب المسطحات الصناعية. لو دققت النظر كده هتلاقي عبارة عن سيقان صغيرة متقطعة بشكل طولي ومضغوطة بشكل عشوائي. الشكل العشوائي ده بيخلي معدل التمدد والانكماش متوازن في اللوح كله، فبيخليه أكتر مقاوم للعوامل الجوية. النوع اللي بعد كده بياخدوا البقايا الأصغر من بقايا الأخشاب ويبدأوا يطحنوها ويصنعوا منها الخشب ده اللي هو التشيب بورد. الخشب ده اللي احنا بنسميه في مصر خشب التب، تمام، بيكون وزنه خفيف وليه طبعا سمكات برضه مختلفة. بعد كده ياخدوا بقايا او ياخدوا الخشب يطحنوه بشكل انعم ويصنعوا منه خشب MDF اللي هو ده، تمام، بتلاقيه ناعم مفهوش الالياف بتاعت الخشب زي ما احنا شايفينها كده، وبيكون وزنه اتقل من النوع ده، تمام. MDF ليه سمكات برضه مختلفة ومتعددة. أخشاب المسطحات عموما مقاساتها إما 280 في 210 أو 244 في 122، والسمك بتاعها بيتحسب بالملي، بيبدأ تقريبا من 2 ملي أو 3 ملي وبيصل إلى 18 ملي، وفي بعض الدول بتستورد أخشاب بيصل السمك بتاعها تقريبا ل 5 سم وال 8 سم. من النوع ده اللي هو OSB ده يعتبر أفضلهم وأقواهم لتحملا العوامل الجوية. كل واحد من دول ليه مميزات وليه عيوب. بالنسبة لده الألياف اللي موجودة فيه محطوطة برضو بشكل عشوائي، فتمدد وانكماش الألياف بيخلي اللوح ده معدل مقاومته للانحناء. لو انت تعمل مثلا منه رفوف فبيكون ده افضل من MDF. يعني MDF لو عملت منه رفوف بيبحر ويعمل قوس. تاني ميزة فيه ان هو وزنه خفيف. لو هتعمل ضلف للدولاب مثلا، فالضلفة كل ما بيكون حجمها كبير كل ما بيكون الوزن تقيل على الجرار والعجل اللي بيحرك الضلفة، فبالتالي ده بيفضل استخدامه. من عيوبه ان هو طبعا هش شوية عن MDF لما نيجي نركب فيه مفصلة او مسمار، ولكن ممكن تتغلب على الموضوع ده بان تركب المسمار في فشر للاخشاب، او ان احنا بنحط بالطريقه البلدي بنحط نقطتين من السوبر جلو بيجمد شويه الالياف ويخلي المسمار يمسك كويس في الخشب ده. تلاقي ده اغلى من MDF، والMDF اغلى من التشيب بورد. في كمان نوعين من اخشاب المسطحات وهي الاخشاب الكونتر، تمام. عندنا في خشب كونتر سدايب، عباره عن سدايب طبيعيه من خشب السويدي مثلا مرصوصه جنب بعضها بالمنظر ده وعليها طبقه من ابلكاش هنا وطبقه من ابلكاش فوق، ده اسمه كونتر سدايب. في كونتر تاني اسمه كونتر طبقات، عباره عن طبقات من الابلكاش مضغوطه مع بعضها. طبعا النوع ده بيكون اقوى بكتير من النوع ده. ده كده الخشب اللي بيكون جوه اللوح ده، تمام. خلينا بقى نتكلم على الطبقه اللي بتنحط فوق وفي الاتجاهين بالمنظر ده. اول حاجه خشب بنسميه خشب الميلامين، تمام. خشب الميلامين ده عباره عن ورقه بتتلزق على الخشب من الاتجاه ده او الاتجاهين مع بعض، تمام. وبالورقه دي بتكون من مميزاتها او من صفاتها ان هي تكون مقاومه للخدش وللبلل والاحتكاك الخفيف. طيب النوع الثاني هو عباره عن خشب ملزوق عليه اكتر من طبقه من ورق الميلامين، فبنسميه خشب الفرومايكا اللي هو ده كده. لو قربنا كده الكاميرا هنلاقي ان ليه سمك صغير جدا زي ما احنا شايفين كده، تمام. ده اسمه خشب الفرومايكا، عباره عن عدد من طبقات من ورق الميلامين مضغوطين مع بعض. وطبعا برضو الهدف من الطبقه دي ان هي تقاوم الاحتكاك وتقاوم البلل والخدش. طبعا في الوان ودرجات مختلفه جدا، ولكن عايز اكلمك على نقطه الملمس. ده هنا كله ملمس واحد، اما هنا فالملمس هتحس ان هو مديك يحقق الخشب شويه، تمام، بتحسه بايدك ومتهيألي باين شويه في الكاميرا.
ده برضو فيه ملمس، ولكن الملمس بتاعه اعلى من ده، لان الملمس هنا موحد، اما هنا الملمس فماشي مع القشره نفسها. لو حطيت ايدك هنا تحس ان ديت ملمس القشره الحقيقي، والجزء ده ناعم وده خشن، حتى العقده نفسها ليها ملمس. تمام. فبيفرق طبعا في السعر، لان ده بتكون الفينش بتاعه شكله اعلى من ده. طيب النوع الثالث هو عباره عن خشب جلوس ماكس برو. تمام. جلوس ماكس برو ده عباره عن خشب فرومايكا عادي، ولكنه مدهون بورنيش زجاجي شفاف بتقنيه اليو في. بيجي اللوح اساسا متغطي بستيكر زي ما انت شايفه كده. تمام. لما بتبدا تقطعه بالمقاسات اللي انت عايزها وتلزق الشريط، لما تبدا تشيل بقى الكفر هتلاقي اللمعه بتاعته عاليه جدا، اعلى طبعا من الميلامين. تمام اهوت. زي ما احنا شايفين لامع جدا اهوت. في منه اللامع وفي منه السوبر المط اللي هو زي ده كده. نفس الموضوع بيكون جاي برضو متغطي بستيكر، بيكون مطفي تماما، ولكن الميزه اللي فيه ان هو بيكون مقاوم للخدش بدرجه عاليه جدا. تمام. ومقاوم كذلك للبقع والبكتيريا، حتى التبصيم ما بيبصمش. لو انت شايف كده ما بيبصمش ايدك اهوت. تمام. تيجي تقلبه كده تحس ان ما فيهوش اي بصمات، اما هنا فبيتبصم بسهوله لان الطبقه دي ميلامين. ده الفرق بين الميلامين وبين السطح اللي مقاومتهم عاليه جدا للخدش. ده بيصل مقاومته تقريبا ل 3.5 نيوتن. مقاومه الخدش بتتحسب بالنيوتن، اما المات بلس ده فمقاومته بتصل تقريبا ل 5 نيوتن. وطبعا القشره دي بتقاوم الميه، بتقاوم الاحتكاك، بتقاوم البقع، بيكون سهل التنظيف. دول سعرهم بيكون غالي. تمام. فعشان كده بيجي نوع اقتصادي شويه وهو البي في سي. فالبي في سي هو اقل منهم شويه، لانه سعره بيكون اقل وبيديك برضو لمعه ونفس المميزات شويه، ولكن جودته بتكون اقل شويه. نيجي بقى للنوع الاخير وهو افضلهم واقواهم، وهو خشب الاكريليك. تمام. عباره عن خشب وعليه طبقه من الاكريليك. ده افضلهم واغلاهم واكثرهم تحملا يعني للخدش وللاحتكاك وكلام من ده. طبعا بيجي معاه ستيكر، وكمان في ستيكر شفاف نبدأ نشيله اهوت، ولكن طبعا الستيكر ده ما بيتشالش الا بعد تسليم الشغل عند العميل عشان يحافظ عليه من اي خدوش اثناء عملية النقل. ده كده الاكريليك، وده الجلوس ماكس برو. تمام. اللمعة هنا بتكون اعلى من ده، اعلى بكتير جدا، ومقاومته للخدش والاحتكاك وللصدمات بيكون اعلى طبعا من ده. كمان الميزة اللي فيه ان هو الخطوش البسيطة بتلتحم فيه، يعني لو خدش بسيط بعد فترة بيبدأ يلتحم والسطح يرجع مظبوط زي ما كان. ده سينوسان النمساوي. تمام. والكبس بتاعه بيكون في تركيا. لو انت بتشتري عايز تتأكد ازاي ان ده لوح اكريليك فعلا مظبوط، عن طريق سمك الطبقة. خلينا نقرب الكاميرا ونشوف. هتبص هنا كده هتلاقي فيه سمك، يعني هنا فيه سمك اهوت، لكن الخشب ده السمك قليل جدا. خشب الميلامين نفسه السمك قليل خالص، فبالتالي السمك هنا واضح ان ده خشب الاكريليك. جميع العينات اللي انا عرضتها النهارده هي من شركه الخليل، وهي اما صناعه تركيه او نمساويه او المانيه. طبعا جميع الاخشاب ديت الهدف من الطبقه العلويه ان هي تتحمل الخدش وتتحمل الاحتكاك وتكون سهله التنظيف، ولكن طبعا بدرجات متفاوته. فاعلاهم واغلاهم سعرا واكثرهم تحمل للحاجات دي كلها هو الاكريليك، واقلهم طبعا هو الميلامين. لو انت عايز معلومات ادق وتفصيليه وروابط الشركه هسيبها لك كلها ان شاء الله في شريط الوصف. دعواتكم لنا بالتوفيق، اللهم اجزيه خيرا في الدنيا والاخره، والسلام عليكم ورحمه الله.